انت لما تحبي شخص ما بتجزئيه، بتحبيه مش شرط يكون ذكي لتحبيه، مش شرط يكون حلو لتحبيه، مش شرط يكون شيك لتحبيه، بتحبيه كله يعني. بتحبيه مثل يعني انا بحبك كشخص، ولا مره بقول بحبك لانك حلوه او لانك شاطره بشغلك، بحبك كشخص خلصت. منو شرط، منو شرط تبقي انت احلى بنت حتى احبك انا.